ترند الموسم ووصفة الإنجاز. انسي أي طريقة فاشلة جربتيها قبل كده بمية ساقعة هتنضفيها، وكمان من غير أي مكونات هتحطيها عليها. يلا بقى نسمي الله ونقول اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ما تنسوش بقى اللايك والاشتراك في القناة وكومنتي حلو زي كنت تشجعوني بيه. النهاردة هنقشرها بكل سهولة وكمان من غير أي مكونات زي ما قلتلكوا. مش هنحط عليها أي حاجة، بس هنجيبها بس من عند الجزار وندخلها الفريزر لمدة ساعتين تلاتة أو قبليها بيوم كمان هيبقى أفضل. بس لو انت مستعجلة حطيها بس لمدة يعني حوالي ساعتين تلاتة أربعة بالكتير قوي. هنا بقى بعد ما دخلتها الفريزر ويادوب بس مسكت نفسها ورحت طلعوها حطها في مية ساقعة. والله والله ولا ضفت عليها ولا مية سخنة ولا أي حاجة، وكل حاجة هتشوفوها قدامكم. الكرشة هنا كانت متماسكة، يادوب بس كنت بجرب الحتة ديت بحرف السكينة. هتبتدي انت تكحتيها بالطريقة ديت، القشرة هتطلع معاكي بكل سهولة. ولا بقى هنحتاج بقى ملح ليمون، ولا هنحتاج فوار من الصيدلية، ولا برشام، ولا كل الحاجات الفاشلة اللي هما بيجربوا معاكي. انا طبعا كنت زيك، كنت اي طريقة بشوفها كنت بجري اللي انا اجربها، وفي طرق كتير قوي ما نفعتش معايا لغاية لما جيت مرة بالصدفة زهقت من الكرشة ورحت حطها في الفريزر، وقلت ايه لما اشوف لها حل بطلعها يعني وبغسلها ببص لقيتها بتتقشر لوحدها. من ساعتها بقيت ماشية على الطريقة ديت وبقيت بص معتمداها. بجد حلوة جدا وكمان سهلة، تقدري كمان تعمليها بايدك لو انت حابة. بس انا ايه بحرف السكينة قلت بقى عشان معايا كمية كبيرة ما شاء الله، دول يعني كان حوالي 3 كيلو. قلت بقى لما اعملهم ايه اسرع كمان من ايديا. بس لو انت حابة بايديكي كمان هتنفع، بس لما تخليها بايديكي خليها قبلها بيوم احسن في الفريزر، هتبقى افضل من كام ساعة. بصوا بقى يعني شايفين الجمال والطعامة بجد حلوة جدا. والله بقى يعني سيبكوا بقى من اي وصفة احنا شفناها قبل كده، جربوا الوصفة ديت على ضمانتي، او بمعنى صح تجربوا الطريقه ديت على ضمانتي. للناس اللي بترمي الكرشه والناس اللي بتقرف من تنظيف الكرشه، بجد الطريقه ديت حلوه جدا. انت طبعا يعني ولا هيبقى فيه ريحه ولا هيبقى فيه مثلا وساخه ولا اي حاجه، انت هتبقي منضفاها بس هتقشري القشره. وبجد الموضوع سهل وبسيط مش هياخد منك اي وقت. طبعا القشره ديت في ناس بتخليها في الكرشه، بس الافضل ان انت تقشريها. طبعا يعني الكرشه لما تبقى بيضه كده هتبقى بص منوره. هنا بقول لكم شايفين الفرق من الحته ديت من الحته ديت. مش شرط اللي احنا نستعجل على الحاجة واللي احنا مثلا نرميها او نشحتها، لا بالعكس. يعني انا عشان ساعتها حطيتها في الفريزر سبحان الله يعني ربنا بعتلي الطريقة ديت من عنده. وبصوا يعني مش قادرة اقول لكم، قلت عليها لكذا حد والحد دوت بقى معتمدها وكمان بيدعيلي. عايزاكم انتوا كمان بقى تدعولي بقى كتير قوي، وعايزاكم بقى تشجعوني. ما تنسوش بقى اللايك، اللايك هو اللي بيرفع الفيديو. هتمنى ان انتوا توصلوا الفيديو دوت لاكبر عدد من اللايكات وكمان كومنتات حلوه زيكم تشجعوني بيها. وانا متاكده الكل اللي هيجرب الطريقه ديت هيرجع في الكومنتات وكمان هيدعيلي. شايفين البص الحته ما خدتش معايا اي وقت خالص، كلها كده كنت عماله اكحتها كده. بصوا بحرف السكينه، يعني مش من نص السكينه لا من حرفها، حط صباعك كده على حرف السكينه واعمليها هتلاقي الموضوع معاكي ما شاء الله. شايفين الفرق من الحته ديت للحته ديت. هنا بقى كنت بعملها بايدي برضو بتتعمل زي ما انتم ما شايفين، بس انا بالنسبه لي السكينه اسهل. بالنسبه لي انا كنت مخليها كام ساعه بس لو كنت مخليها قبليها بيوم كنت هعملها بايديا ما كنتش هحتاج السكينه خالص. كل ما هتخليها في الفريزر كل ما القشره ديت هتبقى دايبه معاكي، ومش بعيد كمان تطلعيها يعني مجرد ما تلمسيها بايديك هتقع اصلا. هنا بقى خلاص يعني كان فاضل حته صغيره ما كانش فاضل كتير. هنا بقى كانت اللهم صل على النبي سبحان الله، اصلا انا كنت رايحه عند بتاع الكرشه وقلت ان انا اجيب كرشه الصراحه. هقول لكم الصراحه عشان انتوا عارفين الصراحه معاكم، اجيب كرشه اللي انا ايه اسويها معاكم واعمل لكم طريقه جديده. لقيتها سبحان الله مش متنضفه، قلت لها حبيبتي تعالي هي كان ايه مكتوبالي، وسبحان الله ايه قلت عشان انزل لكم ايه الوصفه الجميله ديت. رحت جايباها بقى من الراجل، بس خدتها بسعر حلو. اللي حابب يعرف يكتب لي في الكومنتات واقول لكم سعر الكرشه عامله كام. هنا بقى رحت بقى خدتها كده رحت حطيتها في الفريزر لمده 4 ساعات وطلعتها عملتها معاكم كانت بالجمال دوت. شايفين مش قادره اقول لكم، بنتي بقى كانت واقفه جنبي ماسكه البتاعه بتاعه البسبوسه عماله تقول لي ماما اعمل معاكي مش عارفه ايه اللي جاب بتاعه البسبوسه للكرشه، بس هي عموما يعني رشقه في اي حاجه. هنا بقى كنت بعمل الحته الصغننه ديت قلت لها نانا لا انتي. هغسلها بقى دلوقتي وهقطعها كمان وهوريكم بقى الجمال والطعامة والنظافة واللذاذة. بصوا ما خليتش التنفوفة فيها الا ما نضفتها، وبجد كان الموضوع سهل ومش متعب خالص. وعندك بقى حتة بقى كرشة كده في التلاجة قومي نضفيها. وطبعا يعني الناس لسه للناس اللي هتذبح والناس اللي لسه هتشتري، لو انت بقى هتشتري نضفي كده قبل العيد وحطي كده الحاجة في التلاجة عشان تبقى جاهزة على طول. لو لسه هتذبحي ربنا معاكي اعمليها ايه في ايام العيد
ان شاء الله برضه هتبقى ناجحه معاكي وكده. بصي في اي وقت، بصي يعني لو في نص الليل وحبيتي ان انت تعمليها، بجد الموضوع سهل وبسيط ولا متعب ولا ياخد منك اي وقت. هاخدها بقى اشطفها وارجع لكم تاني عشان اوريكم الجمال والقشطه كده، ويعني وهي منوره كده وملعلعه وبتتكلم عن نفسها. يعني انا بجد بجد فخوره بالوصفه. شايفين الحته يعني من ورا ومن قدام بجد نظيفه جدا وكمان حلوه. هوريكم حته واتنين وتلاته هنا بقرب لكم الطبق وكده. سامحوني بقى اذا كانت الكاميرا مغمقه الكرشه شويه. هنا بقى برضو شايفين دي تالت حته اوريكها لكم. شايفينها نظيفه ازاي. اتمنى بقى ان انتوا تجربوها. ما تنسوش بقى اللايك والاشتراك في القناه وكومنت حلو زي كنتوا تشجعوني بيه. بحبكم جدا في رعايه الله. كل سنه وانتم طيبين.